سلام، واش راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير. اليوم راح نقدم لكم تدبيره سهله وبسيطه اللي يعانوا بزاف من السعال خاصه في فصل الشتاء. واش نحتاج زيت الزيتون، نحتاج البيض من المستحسن يكون طبيعي بيو، كما نقولوا حنا سطيفين نقولوا له البيض العرب. نخليه هكذا يتقلى شويه في الزيت العرب على نار هاديه، ما لازمش يطيب بزاف هكذا. والتدبيره هذه مفيده جدا عن تجربه. نحتاج معها زعتر وزنجبيل مطحون والثوم. بعد ما طاب معايا البيض نضيف له الثوم والزنجبيل والزعتر هكذا كما راكم تشوفوا، نخلط مليح باش ما تجينيش لقمه فيها الحراره بزاف تاع الثوم ولقمه تجي ما فيهاش. هكذا نخلطهم كامل مليح، ونزيد نضيف عليهم شويه زيت الزيتون، هذا بعد ما نكون طفيت النار طبعا. هكذا ومن المستحسن ما تكثروش بيض بزاف، بيضه ولا زوج ماكسيموم، بوسك هذه ماشي تاع شبعه ولا تاع دواء، هكذا قيس. كاين اللي ما يسيبورتيش بزاف زيت الزيتون، كاين اللي ما يسيبورتيش الحراره تاع الزنجبيل مع الثوم. هكذا مغرفه برك، مام للاطفال مفيد بزاف عن تجربه. والتدبيره هذه يا اما تاكلوها صباح قبل الفطور بنص ساعه، ما تشربوا من راها والو، ولا قبل النوم ثاني ما تشربوا والو، ما تاكلوا والو، ديريكت ترقدوا. في الاخير نقول لكم ربي يحفظكم ويخلي لكم صحتكم، والمرضى ربي يشافيكم ان شاء الله. الى الملتقى، باي باي.